هيا مرحبا بكم. وليد المغيربي باش نقدم لكم اليوم حصة على الفليكسيون بلان سامبل. باش نعملوا اكزرسيس بركة مش طويل برشا. ما نعرفش وين وصلتوا الناس الكل فرد نيفو والا لا بالنسبة للفليكسيون بلان سامبل. الاكزرسيس نتاع اليوم فوالا. الاكزرسيس نتاع اليوم باش يكون لا فليكسيون فيه شارج يونيفورممون ريبارتي. نعرفش خلطوا لها ولا لا. كان خلطوا لها ان اكزرسيس اخر باش تزيدوا تفهموا، كان ما خلطوش نفسر لكم شنو هي حكايه الشارج يونيفورمون ريبارتي نورمالمون. اليوم الجمعه دي تكملوا تقراوا الشارج ريبارتي. سهل هو الاكزرسيس مش صعيب برشا، نفس البرانسيب. نمشيو نشوفوا لينونسي نتاع الاكزرسيس. soit une poutre de section circulaire plane, soit une poutre de section circulaire pleine, constante de diamètre 515 mm, ou longueur نتاعها 500 mm. On suppose que la flexion dans le plan AXY est la plus importante devant les autres sollicitations. هذه شارج بارتيه جديدة موجودة ما بين البي والسي، وعندنا فورس دي في البوان دي 100 نيوتن، ولي دو رياكسيون في الأ وفي السي. الكيستيون الأولانية باش تكون بيان سور باش نشوفوا الفورس ار ا والار سي هذوكم قداش. déterminer et représenter les actions mécaniques au niveau des appuis simples ار ا و ار سي. نرجعوا لهم الفورس. هاي لهنا سهلت لكم الاكزرسيس، عطيتكم السونس نتاع الار ا والسونس نتاع الار سي. كيف العاده ما تبدل حتى شيء، نفس الحكايه نفس الخدمه نتاع قبل. شوفوا كيفاش يتعدى ذا لحظه بركه. فوالا هاي ان بروبليم تكنيك او تحل فيسع. عندنا مال الشارج اللي في الأ لهنا ار ا ديريجي فير لو، وعندنا الشارج ريبارتي هذيا ما بين البي والسي مازلنا ما نعرفوهاش قداش الكل بالضبط. اتو نفسرها لكم تويكا. عندنا الفورس في الار سي، هاي مصوره الار سي، وعندنا الفورس هذه اف دي، هاي مصوره لهنا اف دي. الاف دي هاني 100 نيوتن، والشارج هذه اللي فيها المشكله كيفاش مش نحسبوها. الوغ البي سي ما بين البي والسي عندنا قلنا شارج ريبارتي. اش معناتها ريبارتي؟ معناتها ماهيش كونسونطري، معناتها في مفرقينها على طول البي سي. الفالور نتاعها 2.2 نيوتن بار مليمتر. اش معناها؟ معناتها كل مليمتر راهو فيه 2.2 نيوتن. سيتادير اذا كان عندنا 1 ملم راهم 2.2 نيوتن، اذا كانهم 10 ملم راهم 22 نيوتن، اذا كانهم 200 نيوتن قداش باش يكون الكل في الكل؟ نورمالمون مالا نضربوا الشارج هذه 2.2 في اللونغور هذه بي سي. اش نلقاو؟ نلقاو لا ريزولتونت نتاعهم. لا ريزولتونت نتاعهم اللي هذوما نجموا نعوضوهم بون سول فورس باش تكون في شطر بي سي. شطر بي سي معناتها في البوان اي هذا الميليو نتاع بي سي. والشارج هذه قداش بالضبط؟ باش تكون لا شارج ايكيفالونت، باش تكون لا شارج كيو فوا بي سي.
قداش باش تكون 440 نيوتن. 2,2 فوا 200 440 نيوتن موجوده ما بين البي والسي. تويكا ولينا باش رجعنا لك الموديل نتاعنا القديم اللي نعرفوه اللي نجموا نخدموا عليه ونلوجوا الار ا والار سي بالبرانسيب فوندامونتال دو لا ستاتيك. عندنا شارج كونسونطري في الاي نجموا نحلوها وارتحنا تويكا من الشارج ريبارتي هذه. الو لي زانكونيو اللي عندنا هما الار ا والار سي واللي نعرفوهم هي لا شارج كولون لا ريزولتونت ونعرفوا الاف دي. اف دي هي 100 نيوتن وهذه 440 نيوتن لوجناها. Le principe fondamental de la statique, يقول la somme des forces extérieures égale à 0, c'est-à-dire le RA plus la charge concentrée Q plus la réaction RC plus la force FD égale vecteur nul. نعملوا une projection على l'axe des Y, هذا l'axe des Y اللي vers le haut وهذوما des forces اللي vers le haut positif واللي vers le bas négatif. Donc le RA مش تكون positif, vers le bas négatif, vers le haut positif ou vers le bas négatif égale 0. عندنا لهنا deux inconnus le RA و le RC ما نعرفوهمش يلزمنا ايكواسيون اخرى خاطرهم ولات ايكواسيون ا deux inconnus ما نجموش نخدموها. اش منين نمشي نجيبوها ليكواسيون الثانيه من السوم دي فورس اكستيريور la somme des moments des forces extérieures égale vecteur nul. معناتها مش نعملوا la somme des moments. نورمالمون قداش عندنا من المومون قداش عندنا من الفرصه؟ احنا عندنا 1 2 3 4 4 فورس ما مش يكونوا عندنا 4 مومون. لي مومون هما المومون نتاع لا فورس ار ا نختاروا كان تحبوا البوان ا ولا البوان سي. تعرفوا هذه من التروازيام اني هذوما شفناهم ذكروهم. نختاروا البوان وين عندنا انكونيو باش نرتاحوا من المومون نتاعو. دونك عندنا الاولاني ار ا في البوان ا، الثاني المومون نتاع الكولون الكيو هذايا بارابور للبوان ا، الثالث المومون نتاع الار سي بارابور للبوان ا، والرابع المومون نتاع اف دي بارابور للبوان ا. نختاروا السونس، هذا هو السونس كونفونسيونيل بوزيتيف. مالا المومون نتاع الار ا في الا بيان سور في البوان هذاك مش يطلع زيرو. المومون نتاع الكيو هو لا نورم دو كيو ملتيبليي بار ا اي، هكا ولا لا؟ السونس او حطيته انا لهنا نيجاتيف. علاش سونس نيجاتيف؟ على خاطر لا شارج كيو هذيا الفورس هذيا تدور بارابور للأ في السونس نيجاتيف. هيك تدور هكايا في السونس نيجاتيف. هذاك علاش حطيناها موان. بالنسبه للار سي، الار سي نلقاها تويكا مش تدور في السونس هذايا، في السونس بوزيتيف، في السونس هذا ار سي. ار سي لا نورم دو ار سي ملتيبليي بار AC. RC فوا AC بوزيتيف. ترى خموا شويه في الاف دي هذه ايش باش تكون؟ باش تدور في السونس نيجاتيف، دونك مش تكون نيجاتيف. والاف دي هذه لا نورم نتاعها يلفو لا ملتيبليي بار لا ديستانس AD. هذا يلزم يكون ايجال ا زيرو. دونك اش قعد عندنا انكونيو؟ ما قعد كان عندنا ار سي انكونيو. الار سي هذه نجم نطلعوها مالا ار سي ايجال Q fois AI plus FD fois AD divisé par AC. نعملوا ابليكاسيون نيميريك نلقاو الار سي نلقاوها 460 نيوتن. ال 440 نذكركم هذه نتاع الكيو اللي هي هذه. والاي اي او هنا شوفوها 100 و 100 دونك 200. الاي هي الميليو نتاع بي سي. سي بون هكايا هاللي واضحه. كيف طلعنا الار سي ولينا لهنا الار سي هذه ما لا نعرفوها قداش. نمشيو اللي قعدت لنا لانكونيو هذه نمشيو نخرجوها ار ا ايغال كيو موان ار سي موان بلس اف دي ونعملوا لها الكالكول
نتاعها نلقاوها 80 نيوتن. هكايا تويك الامور مالت واضحه. نعرفوا الار ا نعرفوها قداش 80 نيوتن. لا شارج كونسونتري كيو هذه 440 نيوتن. الار سي 460 والاف دي 100 نيوتن. Déterminer et représenter les actions mécaniques au niveau des appuis simples RA et RC. هذه ال RA وهذه ال RC وذوما les valeurs لقيناهم جاوبنا على السؤال. السؤال الثاني تويكا. Tracer le diagramme des efforts tranchants T le long de la poutre AD. هذه البوتر هذوما لي فورس كل شيء نعرفوه. تويكا بالنسبه للار دي ام ما عادش يلزمنا نخدموا بك الشارج كونسونطري هذيا، لا يلزمنا نرجعوا للموديل الاصلاني اللي هو هذايا، على خاطر الكومبورتمون نتاع البوتر مش هو بيدو وقت اللي تبدا شارج ريبارتي كيف من هكا ولا شارج كونسونطري كيف من هكايا. يلزمنا نرجعوا مالا للموديل نتاعنا الاصلاني هذايا ونشوفوا كيفاش. بالنسبه للدياغرام دي زيفور ترونشون تلاحظوا تذكروا مليح اللي لهنا عندنا 3 زون A B و B C و C D. نبداو مالا بالزون الاولانيه زون A B. ذكركم اللي لي فور ترونشون هما لي زيفور اللي موجودين على اليسار نتاعنا، سيتادير اون انيور اللي موجودين على اليمين الكل. نختاروا ان بوين جي ما بين الا والبي، ان بوين كالكونك، واللي على اليمين كل هذاك ما عادش نحسبوه ننساوه وما ناخذوا كان لي فورس اللي موجودين على اليسار نتاعنا. اش عندنا على اليسار؟ عندنا الار ا. هاي الار ا. دونك لي فور ترونشون في الزون ا بي il est égal à moins، نحلوا البارونتيز ونشوفوا اش عندنا على اليسار. نلقاو كان ار ا. دونك هذه ار ا ايغال موان 80 نيوتن. سهله برشا. كونستانت. نمشيو نصوروا الدياغرام تاعنا اي فور ترونشون اون فونكسيون دو اكس. نختاروا ايشيل 1 ملم ريبريزونتون 10 نيوتن. دونك لهنا عندنا موان 80 وهذه لا كونستانت. سهله برشا. الزون الاولانيه معروفه خدمناها تروزيام اني، عملنا رابيل عليها في التويك. تويك مش تعداو للزون الثانيه الزون بي سي. بالزون بي سي نفس البرانسيب نفس الحكايه ما يتغير حتى شيء. عندنا ناخذوا ان بوين جي ما بين البي والسي. اون ignore tout ce qui est représenté à droite on nous prend en considération كان اللي موجود على اليسار نتاعنا. اش عندنا على اليسار؟ دونك bien sûr le point G هذا il est situé à une distance x variable. elle varie entre AB et AC. الجي هذايا ينجم يكون هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا وين يجي بين les deux points BC. donc l'effort tranchant moins نحلوا البارونتيز كالعاده على اليسار فما ار ا وثم زاده الحمر هذوما لا شارج ريبارتي. هذه الشارج ريبارتي هذه ماهيش الكلي، فما بارتي ناقصه. هذه قداش؟ هذه نفس الشيء كيف عملنا قبيله. عندنا لا شارج هذه لا شارج 2.2 نيوتن بار مليمتر، نضربوها في اللونغور هذه ما بين بي والجي. اللونغور هذه بي جي. بي جي قداش بي جي؟ بي جي نلقاوها هي اكس نحيو منها ا بي موان ا بي اكس موان ا بي. دونك باش نعرفوا قداش لا ريزولتونت نتاع هذم اللي موجودين على اليسار نتاع الجي هي لا شارج كيو ملتيبليي بار اكس موان ا بي. لا شارج كيو لا شارج كيو هذه ملتيبليي بار x موان ا بي. باش نجمو نصوروها هذه ايكواسيون تاع اون دروات. ايكواسيون تاع اون دروات يلزمنا دو بوان.
كيف العاده نختاروا البوان بي ونختاروا البوان سي. البوان بي هذا والبوان سي هذايا. في البوان بي اكس ايكال 100، لونغور هذه الابسيس نتاع البي هو 100، نعملوا الكالكول نلقاوه موان 80 نيوتن. وبالنسبه للبوان سي الابسيس نتاعو 300، نعملوا الكالكول نلقاوه 360 نيوتن. نمشيو كيف كيف هيك الدياغرام. هيك الدياغرام هذايا اللي صورناه قبيله ما بين الاو والبي، وتويكا ما بين البي والسي. هذه الدروات نتاع ليكواسيون هذه نتاعنا. مازال زون اخرى، زون سي دي. الزون سي دي نفس البرانسيب، نعاودوا كيف ما قبيله، ما ناخذوا كان اللي على اليسار نتاعنا جي ان بوان سيتوي اونتر سي اي دي، دونك ما ناخذوا كان لي زيفور اللي موجودين على اليسار اللي هما شكونهم كما قبيله بالضبط. زاد ار ا فير لو بوزيتيف. الكيو هذه مره هذه الكل اللي موجوده، دونك باش نلقاو كيو فوا بي سي الكلي، كيو فوا بي سي. وعندنا هالفورس هذه جديده اللي هي ار سي بوزيتيف، دونك فير لو بوزيتيف. هذه كونستونت ما فما حتى اكس، اللي كونستونت، دونك نعملوا لها الحساب نتاعها نلقاوها موان 100 نيوتن. نمشيو نصوروا نكملوا الدياغرام نتاعنا موان 100 نيوتن. ما عادش كان ثماشي سؤال، ثماشي شكون يحب يسأل. اون باس. صحيح. هذه الكاستيون الاولانيه. دونك تراسي لو دياغرام دي زيفور ترونشون لو لون دو لا بوتر ا دي. هذه من الا للدي، وهذا هو الدياغرام نتاع لي فور ترونشون. تعداو تويك الكاستيون اللي بعد. تعرفوا الكاستيون اللي بعد سيغتينمون دياغرام دي مومون فليشيسون ام اف لو لون دو لا بوتر ا دي. نفس الحكايه كيف كيف ما مسانسين في التروازيام ولا في الكاتريام اني وقت في السيتواسيون وقت اللي معنا الشارج بارتي. كيف الخدمه عندنا في الزون ا بي لي مومون اللي سيتوي ا غوش نتاعنا، سيتادير ما نقراوش حساب اللي موجودين على اليمين، نمشيو لهنا لليسار. اش عندنا؟ عندنا كان المومون تاع الار ا. المومون تاع الار ا بيان سور بارابور ا جي. السونس هو هذايا بوزيتيف كالعاده، والمومون تاع الار ا مالا مش نلقاوه في السونس نيجاتيف. قداش المومون هذايا نتاع الار ا بارابور البوان جي؟ هو لا نورم دو ار ا فوا لا ديستانس اكس هذيا. دونك ام اف اكس ايكال موان لا نورم موان لا نورم دو ار ا فوا اكس، سيتادير ناقص موان لهنا. دونك لهنا عندنا ار ا فوا اكس. باهي. ايكواسيون تاع اون دروات اون ا اكس ايكال 0. l'abscisse نتاع ال A هو 0، دونك المومون il est nul. وفي البوان بي l'abscisse نتاع البوان بي 100. نعوضوه نلقاوها 8000 نيوتن مليمتر. هذه زون ا بي. كالعاده الدياغرام نصوروا الدياغرام، نختاروا اشيل نيوتن متر، 1 نيوتن متر هذايا. دونك لهنا باش نلقاوها 8، باش نلقاوها في الشيره هذيا 8، وهذه اللي كونستونت. لا مش كونستونت، عاد 0 لل 8000. دونك مش تبدا من الزيرو من الأ، مش تمشي حتى للبوان هذايا بي 8 نيوتن متر. 8 نيوتن متر. باهي. الزون اللي بعد تو زون بي سي. في الزون بي سي الامور تعقد شويه، مش برشا، اما شوفوا لها حل. كيفاش؟ في الزون بي سي دونك باش نختاروا ان بوان ما بين البي والسي اللي هو البوان جي لهنا سيتوي اونتر بي اي سي. كيف اون اينيور
لي مومون اللي موجودين على اليمين وناخذوا لي مومون كان اللي موجودين على اليسار. شنو هما لي مومون اللي موجودين على اليسار؟ هو المومون نتاع الار ا والمومون نتاع الشارج ريبارتي هذه. هذم برك، هذم لا خاطين، هذم على اليمين، دونك هذم اللي حشني بهم. كيفاش نبداو سيتي ساعه؟ ار ا هذه المومون نتاعها هو كيف العاده لا نورم دو ار ا ملتيبليي بار لا ديستانس اكس هذه كيف كيف، دونك هذايا الموان ار ا اكس. وهذوما توا المومون نتاعهم كيفاش نخدموه؟ المومون نتاعهم هذم الشارج ريبارتي باش نعوضوها اون شارج كونسونطري. كونسونطري وين؟ كونسونطري في الميليو نتاع البي جي. النورم نتاعها قداش؟ النورم نتاعها باش تكون بيان سور لا شارج هذه بوتي كيو ملتيبليي بار بي جي. قداش بي جي؟ هي اكس موان ا بي. هاي هذه لا نورم نتاع الفورس كونسونطري اللي هي في شطر بي جي باش تكون. نعاود لا شارج ريبارتي كيو هذه en نيوتن مليمتر ملتيبليي بار الديستانس هذه بي جي اللي هي اكس موان ا بي. نيوتن بار مليمتر فوا مليمتر تعطينا نيوتن، معناتها مش جوست لهنا باش نطلع النورم. دونك باش نطلع النورم فوالا هذه النورم. دونك Q fois X moins AB qu'il faut la multiplier par la distance هذه. المومون تاع الفورس هذه، المومون تاع الفورس هذه المومون تاعها هو لا نورم ملتيبليي بار ها ديستونس هذه. ديستونس هذه قداش؟ هي X moins AB divisé par 2. هذه وهذه divisé par 2. دونك باش تكون Q fois X moins AB هذه لا نورم نتاع الفورس multiplié par la distance. هذه الديستانس x moins AB fois x moins AB باش تعطينا x moins B au carré. x moins AB au carré bien sûr sur 2. هذه توا كيف ولات الحكايه كيف نكايه x au carré باش تولي تاع بارابول. معناتها توا لهنا المومون فليشيسون في الزون بي سي بارابول. باش نجموا نصوروها يلزمنا 3 بوان. شنو هما لي 3 بوان؟ بارابول خاطرها بارابول وكان جا دروات 2 بوان. لي 3 بوان هما البوان بي والبوان سي كيف العاده، وماش ناخذ دوك البوان ونلوجوا عليه هيك الاكستريموم اللي هو الماكسيموم ولا المينيموم تلوجوا عليه كيفاش. الو ناخذوا البوان الاولاني ساهل ساعه البوان بي. البوان بي هو الابسيس نتاعو 100. دونك لو مومون فليشيسون نتاع 100 نعوضوا اكس ب 100 نلقاوها 8000 نيوتن مليمتر. البوان سي الابسيس نتاعو 300 خاطر هذه 100 وهذه 200 دونك 300. لو مومون فليشيسون تاع 300 نعملوا الكالكول نتاعو نلقاوه موان 20000 نيوتن مليمتر. وقلنا عليها بارابول لازمنا نلوجوا تويكا الاكستريموم ولا هو الماكسيموم ولا هو المينيموم نسميوه الاكستريموم. الاكستريموم شنو؟ كيفاش لوجوا؟ نذكروا شويه في المات تعملوا الديريفي انتم تاع الفونكسيون هذه. الديريفي نتاعها ماهيش تشوفوا ماهيش صعيبه الديريفي نتاعها. الديريفي نتاعها وساشون اللي الديريفي نتاع هذه هي بيدا لي فور ترونشون. دونك نجم نكتب ديريكتومون لا ديريفي دو مومون فليشيسون باش نلوج ليكستريموم ايغال زيرو. معناتها ليكواسيون تاع لي فور ترونشون في الزون هذيك في الزون بي سي ايغال زيرو. معناتها وين لي فور ترونشون سان نول فيك الزون هذيك. سي بون ما نقلقوش روحنا برشا. اللي تفجع من الديريفي لا لا ناخذوا ليكسبرسيون نتاع لي فور ترونشون في الزون بي سي نحطوها ايكال زيرو ولوجو بور كيل فالور دو اكس لي فور ترونشون سان نول. دونك لهنا هي قدامنا ايكال زيرو. نشوفوا مالا هذه كيو
fois x moins AB égale à RA, c'est-à-dire que x égale RA sur Q plus AB. نلقاوها pour la valeur de x 136 معناتها لهنا هذه 100 وهذه تقريب في الشيره هذه نورمالمون باش نلقاو ليفور ترونشون. عاودوا نرجعوا له مثالش لهنا. ليفور ترونشون نرجعوا له هاو لهنا pour cette valeur هذه لقيناها تويكا 136. pour la valeur de 136 عندنا l'effort tranchant s'annule في الزون بي سي. نحكيو على الزون بي سي. alors نرجعوا مالا وين كنا لهنا 136,36. اي قداش المومون فليشيسون في البوان هذايا؟ نعملوا له الحساب نتاعو. لو مومون فليشيسون بالايكواسيون هذه نعوضوا الاكس هذه بالفالور 136 نلقاوها 9454,25 نيوتن مليمتر. داكور. نمشيو نصوروها. البوان الاولاني 8 نيوتن متر. البوان الثاني هاو موان 20 في البوان سي. والبوان الثالث عندنا لهنا في 136 9,45 نيوتن متر. وهذه البارابول مش تكون كيف من هكا. كان بارابول. هذه هي البارابول اللي لوجناها في الزون بي سي. لي 3 بوان هذا وهذا وهذايا. كيفاش طلعناه هذايا؟ مشينا لوجنا لا فالور نتاع البوان لابسيس دو بوان اللي نلقاو فيه لي فور ترونشون نول. لهنا لي فور ترونشون pour quelle valeur les forts tranchants s'annulent, pour quelle valeur de x les forts tranchants s'annulent. لقيناه 136. لوجنا l'image de 136 لوجنا l'image de 136 لقيناها 9,45 نيوتن متر. اي الصعيبه عملناها تويكا. هذايا البي سي هذه الزون اللي فيها شارجي بارتي اللي تقلق شويه. مازالت الزون هذه زون سي دي. لا زون سي دي هذه عندنا دونك البوان ما بين السي والدي. ننساو اللي على اليمين ما ناخذ كان المومون لي مومون اللي موجودين على اليسار اللي هما المومون تاع الار ا. المومون تاع الار ا كيف يدور في السونس نيجاتيف دونك موان ار ا فوا لا ديستانس اكس. لا شارج كيو هذه الكل المره هذه الكل نعوضوها بالشارج كونسونطري هذه ايكيفالونت اللي هي شنيا لا نورم دو كيو ملتيبليي بار بي سي. هذه نلقاو النورم نضربوها في الديستانس هذه. الديستانس هذه قداش؟ الديستانس هذه هي اكس موان ا بي موان الطرف هذايا اللي هو بي سي سور 2. دونك Q fois BC هذه لا نورم نتاع الشارج qu'il faut la multiplier par X moins AB moins BC sur 2. هذا المومون وبوزيتيف بوزيتيف خاطر يدور في السونس بوزيتيف بارابور ا جي. بعد عندنا المومون تاع الار سي سهل. ار سي هو الفالور هذه النورم تاع ار سي ملتيبليي بار لا ديستانس هذه اللي هي شنو هي اكس موان ا سي. اكس موان ا سي اكس نحي منها ا سي. داكور. نمشي نشوف هذه ليكواسيون هذه نتاع ما فماش حاجه كاري. دونك ليكواسيون هذه ايكواسيون نتاع ما تستحقوش باش نحلوها راهو نخليوها هكاك كمثال هكايا اسهل هي حتى في الكالكول. ايكواسيون نتاع اون دروات ما فماش حاجه او كاري ما فماش اكس او كاري. دونك ايكواسيون نتاع اون دروات ناخذ لي دو بوين تاعنا سي اكس ايغال 300 نعوضوا الفالور دو اكس نلقاوها
moins 20 000. ومن بعد ناخذ البوان الثاني البوان دي droite قلنا دونك 2 بوان يكفيو. pour la valeur de x 500 عندنا المومون فليكسيون ايجال 0 من غير ما نعملوا حتى كالكول، على خاطر كان تعرفوا وقت اللي نبداو في البوان في البوان دي على اليمين ما عندنا حتى شيء، دونك على اليسار سيغتانمون لا سوم تاع اللي موجودين على اليسار مش تكون ايجال 0، خاطر اللي على اليمين قد اللي على اليسار ايجال 0. الدياغرام كيف نفس الشيء، دونك لهنا عندنا موان 20 ولهنا عندنا 0 باش تطلع اون دروات كيف من هكا. فوالا كملنا الكيستيون الثانيه. تراسي لو دياغرام دي زيفور دي مومون فليشيسون لو لون دو لا بوتر ا دي، هذايا هو الدياغرام تاعنا. وحنا علاش نخدموا فيها الخدمه هذه؟ باش نلوجوا لا فالور ماكسيمال اون فالور ابسولو، معناتها البوتر نتاعنا الي سوليسيتي على فليكسيون و اي ريسك باش تتكسر في البوان سي، على خاطر لهنا هو اكبر فالور نتاع مومون فليشيسون. هذه هي الفالور اللي مش تقلقنا واللي مش نخدموا بها من بعد، مش نعملوا بها الفيريفيكاسيون ولا ديمونسيونمون ولا شو باش نعمل. دونك المهمه هذه هي المهمه، المومون فليشيسون ماكسيمال حتى لو كان يبدا اللوط حاشنا بالنورم، احنا ماناش حاشنا بالسونس، حاشنا بالنورم تاعها 20,000 نيوتن مليمتر، معناتها 20 نيوتن متر. هذيك هي الكيستيون اللي بعد مالا، وهي فيريفيكاسيون. sachant que le coefficient de sécurité adopté est S égale 5. احنا الديامتر نتاعنا 15، راهو من الاول بالكل شفناه اللي الديامتر في الزينونسي 15 شفناها. ديامتر بوتر سيلندريك، نذكركم اللي هي بوتر سيلندريك، على بوتر سيلندريك بلان diamètre 15 longueur 500 diamètre 15. دونك لا كيستيون اللي تويك باش نجاوبوا عليها، قال لنا لوجوا الار او قلنا لوجوا الار او نتاع الماتريو نتاعنا والكوفيسيون سيكوريتي 5. بون نبداو نلوجوا مالا لا كونترانت ماكسيمال. على نذكركم اللي لا كونترانت ماكسيمال هي لو مومون فليشيسون ماكسيمال سور لو موديول دو لا فليكسيون، موديول دو لا فليكسيون اي جي زد اللي هو لو مومون كوادراتيك سور في، نلقاوها الكل 32 فوا لو مومون فليشيسون ماكسيمال سور بي دي 3. كل شيء نعرفوه لهنا، هذه كنا نشوف فيها هاي لهنا لقيناها، والديامتر 15. دونك السيغما ماكسي هي 60.36 نيوتن بار مليمتر كاري ميجا باسكال. اي مش هذه لا كيستيون، هو قالنا sachant que le coefficient de sécurité adopté est S égale 5, déterminer la limite d'élasticité à l'extension RE muni qui assure la résistance de la poutre à la flexion. معناتها يحبنا نختاروا انو هو الار او اصغر واحد نجموا نستعملوه بور كو لا بوتر ريزيست، واحنا السيغما بتاعنا 60 نيوتن مليمتر كاري. دونك شنو نقولوا احنا؟ نعرفوا لا كونديسيون دو ريزيستانس سيغما ماكسي انفيريور او ايغال ار بي، inférieur ou égal à RP. معناتها والار بي لا ليميت الاستيك براتيك هي ار او سور اس، معناتها سيغما فوا اس يلزمها تكون انفيريور ا ار او. واحنا الكيستيون تاعنا قال لنا لو جبنا ار او مينيمال ار او ميني، دونك ار او ميني قداش يلزمها؟ قال تكون اكبر من سيغما فوا اس، سيتادير يلزم تكون هذه الار او نتاعنا كيف نعملوا كالكول تكون يلزمها تكون اكبر من 1,8 نيوتن مليمتر كاري. Hey, choisir parmi les matériaux ci-dessous celui ou ceux qui conviennent pour la poutre. هذوما ال RE اوميغا باسكال، هذوما اللي يجيو اللي يقابلوا عندنا بيان سور هذه وهذه.
هذه ما تجيش. ار او يلزمها تكون اكبر من 301. شكون هما اللي اكبر من 301؟ هذوما. هذا هو الاكزرسيس، ان شاء الله تكونوا فهمتوه. كان ثم سؤال، ثم شكون يحب يسأل حاجة؟ تلقاو هذايا الفيديو بعد، تلقاوه على الشين يوتيوب نتاع المربي اولي رينج. تحبوا تقولوا لاصحابكم على الاكزرسيس كان عجبكم عاودوا يشوفوه في عقلكم. صباح الخير وربي نجح.